لك شو اليوم كان عندك؟ ايه خي خي، لا تكفي لا تكفي لا تكفي، عربي عربي، اي عربي. ما بعرف اذا بنجح وشو اسمه، كانت ثلاث ارباعها اتمتة، حليت الاتمتة تشليف كيف بدي احلها مثلا، وكان في اعراب حطيت كلياتهم هيك. حسيتي انا بعرف حسيتي ما تحل على الاحساس يا زلمه، مرتبط مع اللغه انت خي. ما رح احكيك على التشليف وما رح احكيك على الاحساس انه مبتدا. المواضيع، شو المواضيع؟ لا تخلي مكتبة الموضوع الادبي، المواضيع لحالي بينجحوك. لانه كيف بدي احل مثلا؟ كتبت من عندي كيف بدي احل المواضيع، يعني كيف بتنحل المواضيع؟ تخيل الابداعي ما اختلفنا، الادبي كمان كتبه من عندك، ما انك حفظ شواهد. لك يا زلمه انت كر ولو لا كر، لا كر نظامي كر انت، يعني حدا بيحفظ موضوع قال شو الشواهد، شو الشواهد؟ حدا بدي اروح احفظ لك موضوع انا؟ خي المواضيع من عندي، دائما بكتب مواضيع من عندي انا. لا لا ما حدا بيحفظه، انا جحش. لكن حدا بيحفظ موضوع يا زلمه؟ انا كر، انا جحش لاني مناقشك ولانه هو بيحفظ الموضوع. ماشي خلص، فلسفه يعمل لي حاله وشب الطيزه يفهمه. انا كل مره ليش برجع بحكيك يا بعرف.